اهلا بيكم في فيديو جديد على قناة توب 5. واللي اول مرة يشوفنا، احنا قناة متخصصة في ترشيحات الافلام والمسلسلات. اشترك فيها وفعل الجرس واستنى كل جديد. في كل مرة حد يتكلم فيها عن افلام الكاوبوي او افلام الغرب الامريكي، اكيد اول حاجة بتيجي في بالك انها الافلام اللي مليانة ضرب بالرصاص في كل حتة والبطل فوق الحصان. الاكيد اللي جه في بالك ده جزء منه صح والجزء التاني غلط، لان هوليود اصلا بدايتها كانت بافلام الكاوبوي اللي معظم افلامها حلوه جدا، لان اغلبيتها متاخده من احداث حقيقيه لفتره امريكا فيها ما كانش فيها قانون غير قانون واحد بس، قانون السلاح. من العناصر المهمه اللي بتخلي افلام الكاوبوي حلوه جدا انها في عالم لا فيه اخلاق ولا فيه قانون، وده بيظهر لك طبيعه البشر اللي بتقاتل عشان تفضل عايشه. عشان كده احنا النهارده جبنا لكم افضل 5 افلام اتكلمت عن الغرب الامريكي، وحاولنا ننوع في الافلام ما بين الكوميدي والاكشن والجريمه والسيره الذاتيه. حلقه حلوه قوي، اوعى تفوتها. ويلا بينا نبدا. في المركز الخامس فيلم حلو قوي من انتاج 2014 ومن افلام الغرب الامريكي النادره، لانه فيلم كوميدي، واصلا الكوميديا او الابتسامه عموما مش من عناصر الحياه في الغرب الامريكي. الفيلم اللي بتدور احداثه سنه 1880 في الغرب الامريكي، وبيحكي عن ألبرت ستارك، وده راجل طيب جدا شغال في تربيه الغنم، وطول الوقت بيفكر ازاي يهرب من حدود الغرب الامريكي لانه مش قادر يتاقلم معاه ابدا. ده حتى لويز البنت الوحيده اللي حبها سابته بسبب جبنه وخوفه بعد انسحابه من مبارزه، عشان بعدها لويز بترتبط بفوي، وده دون جوان البلد عندهم زي ما بنقول. وده خلى ألبرت يحس بانه فاشل في كل حاجه ومحدش بيحبه، لحد ما بتظهر أنا في حياته وتقلب كل حياته وتحول كل حياته لدنيا تانية خالص. بس مفيش حاجه في الغرب الامريكي بتبقى سهله كده، لان ألبرت بيطلع له شخص غريب جدا ورهيب جدا، كل هدفه انه ينتقم من ألبرت. يا ترى ليه بقى؟ ده اللي هشوف في احداث الفيلم الحلو قوي ده. Usted tasche con usted. Wow, you look amazing. I really love that the most alluring fashion today is to simulate a fat ass. If I was a black guy, this is the meanest trick you could play on me. A million ways to die in the West. Maybe the frontier is not so bad after all. Hey, it's a sweet young couple. Can I interest you folks in a miracle cure? Holy في المركز الرابع فيلم من إنتاج 2007 بيحكي القصة الحقيقية لواحد من أشهر وأخطر المجرمين في الغرب الأمريكي، وهو جيسي جيمس اللي بيقوم بدوره براد بيت. جيسي المشهور بأنه أسرع مصوب رصاص بالمسدس في الغرب الأمريكي، اللي كان أستاذ في انتحال الشخصيات، وأسس عصابته اللي كانت متخصصة في السطو على كل حاجة، اللي بعد ما نفذوا عملية سطو على قطر كانوا بيخططوا لأول مرة على عملية سطو على بنك، ودي تعتبر المرة الأولى في التاريخ اللي اتعمل فيها عملية سطو على بنك، لدرجة إن يوم 13 فبراير من كل سنة بيحيوا الذكرى العالمية لسرقة البنوك بسببه. الفيلم بيركز على عصابة جيسي، وبيركز أكتر على عملية اغتياله، اللي رغم من كونه مجرم خطير جدا إلا إنه بيعتبر من أيقونات الغرب الأمريكي. Look at my red hands and my mean face. I wonder about that man that's gone so wrong. I've been a nobody all my life. I know I won't get with this one opportunity, and you can bet your life I'm not going to spoil it. Seems to me if you have something to confess, you spit it out now. في المركز الثالث واحد من أجمل أفلام الغرب الأمريكي اللي ممكن تشوفها، فيلم من إنتاج 2007 وبتدور أحداثه سنة 1880. بيحكي عن المزارع دان إيفنز اللي فقد جزء من رجله في أثناء الحرب الأهلية. المزارع اللي كان بيمر بأزمات مالية كبيرة جدا، غير إنه مديون بمبلغ كبير
لواحد من أغنياء المدينة ومن أكتر الناس نفوذ في المدينة، وده اللي خلاه يقبل بمهمة مستحيلة وصعبة جدا لما بيتكلف بنقل المجرم الخطير ويد. في مقابل ده هياخد مبلغ $200، المبلغ الكافي جدا لإنقاذ أرضه وتأمين حياة أسرته كلها. مهمة إيفنز هو نقل ويد على قطر الساعة 3:10 عشان ينقله للسجن. الرحلة اللي هتواجه صعوبات كبيرة جدا، سواء من الهنود أو من عصابة ويد اللي عايزة تنتقم لزعيمها أو من سلوك ويد الإجرامي أصلا. يا ترى بقى داني هيشوف إيه؟ ده اللي هتشوفه في أحداث الفيلم الروعة ده. He's one tough son of a bitch. في المركز التاني تحفة الأخوين كوين، اللي بيعتبروا أفضل صناع أفلام الغرب الأمريكي. الفيلم اللي من إنتاج 2007 وقدر يفوز ب4 جوائز أوسكار. بيحكي الفيلم عن صياد عايش حياة هادية جدا هو ومراته، وفي يوم وهو رايح رحلة صيد في الصحراء لقى عصابتين بيتخانقوا ما بينهم كده. الفضول خلاه يتابع ايه اللي هيحصل ما بين العصابتين دول، لحد ما الخلاف اللي ما بينهم كبر جدا ودوروا الضرب في بعض لحد ما كل افراد العصابة ماتوا. عشان يلاقي الصياد نفسه قدام شنطتين، شنطة فيها دولارات وشنطة فيها مخدرات، وفي لحظة واحدة خد شنطة الدولارات وهرب، وكان فاكر ان الدنيا خلاص احلوت معاه عشان اصلا محدش يعرف بوجوده في المكان هنا. عشان يلاقي نفسه اتفتحت عليه ابواب جهنم لما رئيس العصابة بيكلف قاتل متسلسل ما بيعرفش حاجة غير الموت عشان يرجع الشنطة مهما كان التمن اللي هيقابله. يا ترى بقى ايه اللي هيحصل؟ ده اللي هشوف احداث الفيلم الروعة ده. Can't stop what's coming. Is this guy supposed to be the ultimate badass? You don't understand. Call it. Call it. في المركز الأول أكيد هيكون تحفة كوانتين تارانتينو، الفيلم اللي من إنتاج 2012 وبتدور أحداثه في تكساس سنة 1858، وبتحكي عن طبيب الأسنان الألماني الأصل كينج شولترز اللي ساب مهنة الدكتور دي وقرر يشتغل صياد جوائز، يعني يقتل الناس المطلوبة ويسلمها للحكومة. بس كينج محتاج يوصل لعبد اسمه جانجو عشان يساعده في الوصول ل3 مطلوبين للحكومة، وهو كان عبد عندهم، وفعلا بيوصل له. ولما بيوصل له بيعرف منه ان جانجو مراته اتباعت لواحد من الاقطاعيين الكبار، وبيتفقوا مع بعض على صفقة ان هو يساعده في الوصول ل3 اشخاص المطلوبين منه، وفي نفس الوقت هو يساعده في تحرير مراته. يا ترى بقى ايه اللي هيحصل؟ ده اللي هتشوفه في احداث الفيلم الروعة ده، اللي يستحقه بكل جدارة انه يكون معانا هو المركز الاول. Gentlemen, you had my curiosity, but now you have my attention. How do you like the bounty hunting business? Kill white folks and they pay you for it? What's not to like? I like the way you die, boy. He is a rambunctious sword, ain't he? What's your name? Django. The D is silent. لو ترشيحاتنا عجبتكم اعمل لايك للفيديو واكتب لنا رأيك في الكومنتات، ولو لسه مش مشترك في القناة اشترك وفعل الجرس واستنى كل جديد. خلص الكلام، سلام.